انا ما نلومش على الفلاح، الفلاح ما نلومش عليه على هذا. الفلاح هو يشريها هكذا بالميزان، هكذا نشروها هكذا. تاجر. Mais احنا هاد les pratiques ما نقبلوش بها. القرنون ناكلو هذه، ما ناكلوش هذه، هذه تتقطع. 4 سنتيمتر. يعني كاين اللي شفنا فيها 50 سنتيم، c'est pas normal، وهذه ما نقبلوهاش. اكيد. في les pratiques commerciales، c'est vrai، احنا ما ندخلش روحنا. دوك البطاطا يدير 6000، ماهوش مادة مدعمه، نشوفوا كيفاش شريتوها وكيفاش دخلت الفريغو ولا دخلت الفريغو، وراك تقول من واد سوف direct، ما دخلش الفريغو هذا. اذا نقدروا نتبعوا شوية ونفيكسيو جماعة اللي يطلعوا في السوق، لكن des pratiques، كاين اللي يجيبها لك معمره بالغرقه، كاين اللي يجيبها معمره بالتراب. نحترموا شوية المستهلك، نحترموا شوية هكذا. هذه وش يدير بها؟ علاش جايبها له يا خويا؟ شوف شحال هذه، 8000، حسبوا ب 8040 دورو. زياده. وسمحوا، حسبوا بزياده، قطع له هذا باش كي نشري نعرفوا شحال واش لازم نشري. ماشي حاجة اللي نتكلم. اذا هذه سي مزراش، هذه تبعوها في الماتش. D'accord. كاين عندنا هذه كاين في هذه، كاين في الخرشف. خرشف، حشيش زايد. وكاين في البطاطا ها. بسباس également. بسباس شوية ورا البسباس. دنا دنا دنا. تتكل هذه، هذه قطعها يا بيناتنا. انت في الدار تاكل هذه؟ واش تاكل؟ ناكلوا هذه يا ولا ما نقطعهاش. هذيك باين يمباليها ويخلي لها هذاك المطعم. لا لا، هذه اسمع، الفلاح النزيه او ما يديرش هذه الخدمة، ولا ال prix يتبدل، يحبط le prix.